استشارات باش تسيتسو اون ساين فانسي دويتش كونفرسيشن كومن هايسن. اعزائي مشاهدي برنامج لغات العالم، اهلا بكم ولقاء متجدد وحلقه من حلقات اللغه الالمانيه. Unser Thema heute ist über die Ferien. موضوعنا عن النهاردة هيكون عن الفيريان أو عن الأجازة. Bald haben wir Ferien. Und wenn wir über Ferien sprechen möchten, dann sprechen wir über die Freizeit und über die Hobbys. نقول bald haben wir Ferien. إن شاء الله قريب جدا عندنا الفيريان، عندنا الأجازة أو اسمها فيريان لكل طلبة المدارس، لكل طلبة الجامعات، لكل الدارسين الفترة اللي جاية عندنا فيريان. Wenn wir über Ferien sprechen möchten, dann sprechen wir über die Freizeit, über die Hobbys. Oder was macht man in den Ferien? يا ترى لما نيجي نتكلم عن الفيريان احنا بنتكلم عن Freizeit، عن وقت الفراغ، بنتكلم عن الهوبز، بنتكلم عن الهوايات. أو خلينا نقول was macht man in den Ferien؟ Was macht ihr in den Ferien؟ بتعملوا إيه في الأجازة؟ كل واحد هيتكلم عن وقت الفراغ بتاعه، بتعمل ايه في وقت الفراغ، ايه البلين، الخطط اللي انت محضرها للاجازه بتاعتك، ايه اللي بتعمله، يا ترى بتلعب رياضه، يا ترى بتمارس هواياتك في الاجازه. ده اللي احنا هنتكلم عليه في حلقتنا النهارده، وهنحاول ان احنا لما يجي حد يسالني was machst du in den Ferien oder was machst du in deiner Freizeit او welche Hobbys haben Sie أو إيه الهوايات اللي عندك، بتعمل إيه في وقت الفراغ، بتعمل إيه في الأجازة. ده موضوعنا النهاردة اللي إحنا هنتناول فيه زي ما بنقول الفرايتسايت، وقت الفراغ، وهنتكلم فيه عن بصفة خاصة عن الهوايات بتاعتنا وإيه أنواع أو إيه مسميات الهوايات بتاعتنا. ده هنتكلم عنه في حلقتنا النهاردة. خليني في البداية أنا بتكلم عن كلمة فيريان، وزي ما إحنا عارفين إن كلمة فيريان الأرتيكل بتاعها دي، والكلمة دي جمع، دي مش مفرد. يعني السؤال بتاعي was machst du in den Ferien، لأن إن بيجي بعديها داتيف، وكلمة فيريان الأرتيكل بتاعها دي، ودي الجمع في حالة الداتيف دي تحول إلى دين، فبقول was machst du in den Ferien. ممكن أقول in den Ferien fahre ich nach Alex، in den Ferien fliege ich nach Deutschland، in den Ferien treibe ich Sport، treibe ich immer Sport، بمارس رياضة. Oder in meiner Freizeit lese ich gern oder مثلاً spiele ich mit meinen Freunden Fußball. عايزين نتكلم عن الأجازة، هنقضيها إزاي؟ أو بالأخص وقت الفراغ، لأن الأجازة هي تعتبر وقت فراغ بالنسبة لنا. بنعمل إيه في وقت الفراغ؟ عايزين نشوف مسميات الهوايات إيه؟ إيه الإمكانيات أو إيه الحاجات اللي ممكن نعملها في وقت الفراغ؟ عايزين نتعلم الكلام ده باللغة الألمانية. هنتعلمه ازاي؟ من خلال باوربوينت بسيط احنا حضرناه في أهم الكلمات اللي ممكن تستخدم، وبالتالي هنسيق الكلمات دي في جمل ونبتدي نقدر نعرفها ونقدر نكتب عنها. لو حبيت أكتب أوفساتس صغير أو مقالة صغيرة عن فرايتسايت، عن الهوبس، عن وقت الفراغ، عن الهوايات، أقدر أسيقها من خلال حلقتنا النهاردة. يا ريت نجيب ورقة وقلم ونكتب مع بعض الكلمات الجديدة اللي احنا هنتعلمها في حلقتنا النهاردة. نشوف مع بعض. طبعا عندي أول كلمة فوق، عندي شي فاغن أو شي لوفن، وده التزحلق على الجليد. شي فاغن وده شي لوفن، وعندي تحتيها في فعل شفيمن، وشفيمن يعني يسبح، وعندي في فعل تونن، وعندي تورنن يعني يلعب جمباز. يبقى عن شي فاغن يتزحلق على الجليد، عندي تورنن يلعب جمباز، عندي شفيمن، شفيمن يعني يسبح، مت زايل شبرينجن، مت زايل شبرينجن ينط الحبل، زايل اللي هو الحبل، شبرينجن يقفز، عندي تانسن يرقص، تانسن يرقص، ein Buch lesen أو Bücher lesen يقرأ كتاب أو يقرأ كتب، Karten spielen, يلعب كوتشينا، Karten spielen. Also das ist genau was man in seiner Freizeit macht. ده كل واحد فينا بيعمل ايه في وقت الفراغ. في ناس بتروح تلعب كوتشينا في وقت الفراغ، Bücher lesen بتقرأ كتب، Fahrrad fahren بيسوق عجل، أقول ich fahre gern Rad، أنا بسوق عجل، ich fahre gern Rad، بسوق عجل. Computer spielen, يلعب ألعاب كمبيوتر، computer spielen،
Angeln, yani ist dort. Angeln ist dort. Joggen, sei jegri, joggen. Und die surfen, jetzt sagt alle mir. Und hat das surfen im Internet, meine, يتصفح الإنترنت. Und wir haben die reiten, yani يركب خيل. أكيد حاجات من الحاجات اللي احنا استعرضناها احنا بنستخدمها في وقت الفراغ لما بيكون عندنا وقت فراغ. تعالوا نتكلم عن فخايت سايت und هوبس وقت الفراغ. وعندي أول فيرب تانسن. ويعني ايه تانسن؟ يعني يرقص. ولو حبيت أتكلم عن الهوبس عن الهوايات وأسأل was ist ihr هوبي؟ was ist ihr هوبي؟ يا ترى ايه هي هوايتها؟ يبقى أنا أقول ihr هوبي ist تانسن. Ihr Hobby ist tanzen, und tanzen der Verb, und tanzen nominell hoher Rocks nafsu. Ja, tada, was ist sein Hobby? Was ist sein Hobby? Und an die Joggen. Und Joggen sehen wir unten, der Rakd, auch der Gary Musrian, das ist mit Joggen. Faul, was ist sein Hobby? Hwaitu e, sein Hobby ist Joggen. Joggen, yani, jegri. عندي زوفن وقلنا زوفن يعني يتزحلق على المياه. ولو جيت سألت فاس است زين هوبي يا ترى هو هوايته ايه؟ زين هوبي اس زوفن. زوفن اللي هو تزحلق على المياه. زوفن يعني تزحلق على المياه. انجل يعني يصطاد. وانجل الصيد نفسه. فاس است زين هوبي يا ترى ايه هي هوايته؟ زين هوبي است انجل. هوايته هي الصيد. sein Hobby ist Angeln, الصيد. schlafen يعني ينام. ولما اجي اسال was ist sein Hobby يا ترى ايه هوايته؟ sein Hobby ist schlafen. هوايته هي النوم. Buch lesen او Bücher lesen. was ist ihr Hobby يا ترى ايه هوايتها؟ ihr Hobby ist Bücher lesen. خلينا احسن Bücher lesen. قراءة الكتب. Ihr Hobby ist Bücher lesen. Fahrradfahren oder Radfahren. Was ist sein Hobby? Ja, ترى هوايته ايه؟ sein Hobby ist Fahrradfahren oder Radfahren هي سواقة الدراجات. Radfahren سواقة الدراجات. Reiten يعني يركب خيل. ولما اجي اسأل was ist sein Hobby؟ ايه هوايته؟ sein Hobby ist Reiten. Reiten هو ركوب الخيل. وعندي شي فاغن التزحلق على الجليد. فاس است زين هوبي هوايت وي زين هوبي اس شي فاغن هي التزحلق على الجليد. وعندي ميت سايل سبرينجن. ميت سايل سبرينجن يعني نط الحب. فاس است ايه هوبي؟ ايه هوبي است ميت سايل سبرينجن انها تنط الحبل. كمبيوتر سبيلن وهو اللعب على الكمبيوتر. Was ist sein Hobby? Hawaii sein Hobby ist Computer spielen. Hoa lab ala el Computer. Wandi schwimmen. Schwimmen yani yasbach. Was ist ihr Hobby? Ja, tara hawaii ihr Hobby ist schwimmen. Hawaii ta heya el sibaha schwimmen. Verb yani yasbach. Und das schwimmen el heya el sibaha nafsaha. Was ist ihr Hobby? Hawaii ta ihr Hobby ist schwimmen. Au هوايتها هي السباحة. كارتن سبيلن. وكارتن سبيلن يعني يلعب كوتشينا. ولما اجي اسال فاس است ايه هوبي؟ ايه هوايتها؟ ايه هوبي است كارتن سبيلن هي لعب الكوتشينا. كارتن سبيلن يعني لعب الكوتشينا. فعل تيرنن. تيرنن يعني يلعب جمباز. ولما اسال فاس است ايه هوبي؟ ايه هوايتها؟ ايه هوبي است تيرنن لعب الجمباز. طيب نتكلم عن زي ما بقول موضوعنا عن فخايتسايت والهوبيز. نشوف الهوايات بتاعتنا ايه. شفيمن. شفيمن يعني يسبح. شفيمن يسبح. راد فارن يسوق دراجة او قيادة الدراجات اسمها راد فارن. شباتسيرن جيان اللي هو التنزه. فوتوغرافيرن يعني التصوير. فوتوغرافيرن يعني التصوير. فيرنزيين مشاهدة التلفزيون. فيرنزيين ليزن يقرأ أو القراءة. فيرنزيين يشاهد التلفزيون.
احنا قلنا فوتوغرافيرن يعني يصور، وعندي ليزن يعني يقرأ، عندي مالن، مالن يعني يرسم، ومالن هنا بيرسم بالزيت، وفي عندي فعل تاني اسمه تسايخنن يرسم، ده رسم عادي بالقلم، لكن مالن اللي هو رسم الزيت. وفي عندي موسيق هورن يسمع موسيقى، موسيق هورن يسمع موسيقى، ودي الهوايات زي ما بنقول استعرضنا بعض الهوايات. في عندي تانسن، تانسن يعني يرقص، يا ترى الصورة دي فيها الهواية بتاعتها اسمها ايه؟ ها كنا فوس بالي شبيلن، فوس بالي شبيلن لعب كرة القدم. والصورة التالية يا ترى عرفناها؟ كنا شي فاغن، شي فاغن يعني يتزحلق على الجليد. طب يا ترى الصورة دي ايه؟ او هنا الاول رايتن، رايتن يعني يركب خيل. وهنا كمبيوتر شبيل، شبيلن يلعب ألعاب الكمبيوتر، يا ترى الصورة دي ايه؟ كناو تنس، شبيلن يلعب تنس، والصورة دي ايه؟ كناو جمناستيك ماخن يلعب جمناستيك، وجمناستيك اللي هي الرياضات بتاعت السويدي. وآخر حاجة دي جيتار، واحدة بتلعب جيتار، يبقى جيتار شبيلن، جيتار شبيلن اللي هو لعب الجيتار أو اللعب على الجيتار. أو لو قلت لاوت شبيلن يبقى العزف على اللاوت العود، جيتار شبيلن العزف على العود، موزيك ماخن يعني إن أنا بلعب موسيقى، موزيك ماخن بيلعب موسيقى. طيب لما اجي اصيغ الجمله واقول فاس ماخستو انت انا في هاي سايت، يا ترى انت بتعمل ايه في وقت الفراغ؟ لو جيت الصوره الاولانيه دي وعايز اعمل عليها جمله، احنا خلاص عرفنا ان الفيرب هنا عندي شفمن، طب انا عايز احطها في جمله واقول فاس ماخستو انت انا في هاي سايت، يا ترى بتعمل ايه في وقت الفراغ؟ كناو ايش شفمن جيرن، احنا خدت الفعل اسمه شفمن صرفته في جمله، يبقى ايش شفمن جيرن. طيب تعال نحط ده في جملة، فاس ماخستو ان ده انا في خايت سايت، بتعمل ايه في وقت الفراغ؟ ها مين هيقول جملة؟ sehr gut ich fahre gern Rad، ich fahre gern Rad، او انا بحب قيادة الدراجات، ich fahre gern، وكلمة gern يعني زي like، انا بحب قيادة الدراجات. واخر صورة عندنا فاس ماخستو gern ان deiner Freizeit، يا ترى بتعمل ايه في وقت الفراغ؟ ها sehr gut ich höre gern Musik، ich höre gern Musik، انا بحب اسمع موسيقى. طيب لازلنا في نفس السؤال، فاس ماخستو gern in deiner Freizeit، بتعمل ايه في وقت الفراغ؟ زي ما احنا شايفين ده في الصوره ده بيعمل ايه؟ يبقى ich sehe gern fern، او ich sehe fern، ich sehe fern انا بتفرج على التلفزيون، او ich sehe gern fern. طيب يا ترى الراجل ده بيعمل ايه؟ احنا شايفين في كاميرا، وفي يبقى ده فوتوغرافيرن، يبقى genau ich fotografiere gern، ich fotografiere gern انا بحب اصور، ich fotografiere gern انا بحب التصوير. واخر صوره genau يبقى فعل lesen، هقول ich lese او ich lese gern، ich lese gern in meiner Freizeit، انا بحب اقرا في وقت الفراغ. طيب نتكلم عن meine Freizeit او وقت الفراغ بتاعي، was machen Sie gern، ايه اللي بتحب تعمله، و was machen Sie nicht gern، ايه الحاجه اللي ما بتحبش تعملها، was machen Sie gern و was machen Sie nicht gern. لو جينا بصينا للصوره الاولانيه والسؤال gehen Sie gern spazieren، gehen Sie gern spazieren، والفعل اسمه spazieren gehen، يعني spazieren gehen يعني يتنزه، يا ترى بتحب تتمشى في وقت الفراغ بتاعك؟ طب لو حبيت قلت اه يبقى يا ich gehe gern spazieren، يا ich gehe gern spazieren، ايوه انا بحب اتمشى في وقت الفراغ، spazieren gehen يعني يتنزه او يتمشى. طيب هل انت بتحب gehen Sie gern spazieren، هل بتحبوا تتمشوا في وقت الفراغ؟ احنا شايفين دول في وقت الفراغ بيعملوا ايه؟ لا دول طلعوا ناموا اهو، وقت الفراغ بتاعهم ما بيحبوش يتمشوا فيهم او يتنزه فيهم، لا دول ناموا فيها، يبقى nein ich gehe nicht gern spazieren،
Nein, ich gehe nicht gerne spazieren. Auch nein, wir gehen nicht gerne spazieren. Wir haben Häppchen, Temsche, auch Tennis. Nein, Chef, nein, mit X. Ich hoffe mal, was Suratelea, hören Sie gern Musik in deiner Freizeit? Ja, Tara, bitte das mal Musik auf Wattelfarag. Hören Sie gerne Musik? Ja, ich höre gerne Musik. Ja, ich höre gerne Musik. Ich habe eine Behebung. Semmel Musik, lau habit an Fieha. Hören Sie gerne Musik? Taban, die Telab Yoga. Ma bitte ich das mal Musik auf Wattelfarag. Ich bin eisen für Gomlab Dati. Nein, ich höre nicht gern Musik. In meiner Freizeit auch, so vor allem im Allgemeinen. Nein, ich höre nicht gern Musik, aber ich habe es mehr in Musik. Und da war ein X in der Anabamfi. Lesen Sie gern? Ich habe Bitakra. Oh, eine Chef hier, Kitabe hoch, hat Biakra. Ihr befällt die Igeb? Ja, ich lese gern. Ja, ich lese gerne in meiner Freizeit. Ich habe eine Bibelkraft für die Wacht im Farag. Da habe ich ein Bett an für. Lesen Sie gerne? Ich habe da einmal Bibel Games. Ich habe eine Bibelkraft. Nein, ich lese nicht gern. Nein, ich lese nicht gern. Tanzen Sie gern? Tanzen Sie gern? Ich habe Rocks, ich habe Turkus. Für Sura ja, ich tanze gern. Ja, ich tanze gern. Aber ich habe Rocks, lecken für Sura Tanja. Nein, damit habe ich Rocks zu sagen, ich habe nur Erd. Nein, ich tanze nicht gern. Ja, ich tanze gern. Aber ich habe Arkus, auch nein, ich tanze nicht gern. La, aber ich habe Arkus. Spielen Sie gern Fußball? Spielen Sie gern Fußball? إحنا شايفين صورتين. الأولانية ده بيفضل أو بيحب لعب كرة القدم in der Freizeit، والتانية لأ ما بتحبش، دي بتعمل حاجة تانية، بتعمل بلوفر أو بتعمل حاجة تانية. فهنا عايز أقول يا، يبقى يا إيش spiele gern Fußball، يا إيش spiele gern Fußball. لو نفيت nein ich spiele nicht gern Fußball. Ja, ich spiele gern Fußball. Ich behab Alab Kurat Kadam. Auch nein, ich spiele nicht gern Fußball. Ma behab ich Lab Kurat Kadam. Und die Igeb, wohin er für Heilet in Afi. Taib, sehen wir wohl hin, was machen Sie gern? Und da behab ich Amel E. Auch was machen Sie nicht gern? طبعا احنا عرضنا له هنا في القراءة هنا في الرقص هنا في لعب كرة القدم سماع الموسيقى شباتسيرينجيا يتنزه الحاجات اللي احنا قلنا فيها يا والحاجات اللي قلنا فيها ناين. السؤال جين سي جان ان دي ديسكو جين سي جان ان دانا في خايت ساعت ان دي ديسكو في وقت الفراغ بتحب تروح الديسكو؟ لو يا اش جي جان ان دي ديسكو؟ لو nein, هقول ich gehe nicht gerne in die Disco. أنا ما بحبش أروح الديسكو. Gehen Sie gerne in die Disco? Nein, ich gehe nicht gerne in die Disco. Die ما بتحبش تروح الديسكو. لكن دي بتلعب تنس spielen. دي بتلعب تنس. Machst du gerne Hausaufgaben? بتحب تعمل الواجبات؟ Ja, ich mache gerne Hausaufgaben. أو ich mache gerne die Hausaufgaben. طبعا ممكن حد تاني يقول لا. طيب لو حبينا نعمل ماين هوبي كالندر، ودي انا هسيبها لكم تعملوها كده als Hausaufgabe. يعني ايه هوبي كالندر؟ الكالندر بتاعتي النتيجة بتاعت الهوايات. ايه الحاجة اللي انا بعملها يدن تاك كل يوم؟ وايه الحاجة اللي بعملها ابونتسو من وقت للآخر؟ وايه الحاجة اللي بعملها زلتن نادرا ما بعملها؟ ايه الحاجة اللي بعملها يدن تاك كل يوم من هواياتي؟ ايه الحاجة اللي انا بعملها up and soon من وقت لآخر او من حين لآخر؟ وايه الحاجة اللي انا بعملها زلتا نادرا ما بعملها؟ ولو جيت قلت التلفزيون ده فانزين، دي تعتبر هواية، فده jeden Tag، ده انا بعملها كل يوم، هقول ich sehe fern. طب up and soon من حين لآخر
Ich gehe spazieren, bتمشى. Da مش على طول. طب سألت نادر ما بعملها. Ich lese Bücher. أنا بقرأ كتب لكن نادر ما بقرأ كتب. يعني ممكن ما يكون واحد ما عندوش وقت إن هو يقرأ فده نادر. عايزين نعمل نفس الطريقة دي كده، ناخدها كالس هاوس أوفجابل. كل واحد يبتدي يشوف الهوايات بتاعته، يا ترى ايه اللي بيعمله يدن تاج، وايه اللي بيعمله ابونتسو، وايه اللي بيعمله زلتن، ونحاول بعد ما تخلص الحلقة بتاعتنا كده نكتب حاجات زي كده نشوف من الهوايات بتاعتنا. لو حبينا ننتقل دي الفرايت سايت اكتيفيتيتن، ايه الانشطة اللي ممكن اعملها في وقت الفراغ؟ Also zum Beispiel, was machst du heute? هتعمل ايه النهاردة؟ ومنها هنتعرف على بعض الأفعال اللي احنا ممكن زي ما بقول نقدر نستخدمها في الجمل، زي تاوخن، وتاوخن يعني يغطس. ايه تاني؟ زي هاوس اوف جابن ماخن، ولو حبيت احطها في الجملة اقول هايت ماخي ايه ماين هاوس اوف جابن، او اب ابند ماخي ايه اما دي هاوس اوف جابن. دي تعتبر فرايت سايت اكتيفيتيتن، يعني هي مش تعتبر هوبس، هي مش هوايات لكنها اكتيفيتيتن، انشطة في وقت الفراغ. دي حاجة انا بعملها بشغل وقتي بيها. كلافير شبيلن، بعزف بيانو. ممكن اقول ام ابند شبيله ايش كلافير، او يدن تاج شبيله ايش كلافير. يدن تاج شبيله ايش اين شتوند كلافير، كل يوم بلعب ساعة بيانو. يبقى كلافير شبيلن يلعب بيانو، واقول jeden Tag spiele ich eine Stunde Klavier, كل يوم بلعب ساعة بيانو. Musik machen. يعني Musik machen، يعزف موسيقى. Ich mache gerne Musik. أنا بحب أعزف موسيقى. وأقول Musik machen، لكن Gitarre أقول Gitarre spielen. أقول ich spiele gerne Gitarre. أنا بلعب جيتار. Ich spiele gerne laute. أنا بلعب لاوت يعني العود، لكن ich mache gerne Musik، أنا بعزف موسيقى. Das ist genauso زي فعل spielen، زي فعل spielen وكلمة sport zum Beispiel. أقول sport machen، أقول ich mache sport، أنا بلعب رياضة، أو ich treibe gerne sport، sport treiben oder sport machen. لكن spielen اقول مع فوسبال، مع انواع الرياضات نفسها بحط مع فعل spielen. انا ما اقولش spielen مع كلمة sport، لا sport احط معها sport machen، ich mache sport، او ich treibe sport، sport treiben oder sport machen. لكن فوسبال spielen، handball spielen، volley spielen، tennis spielen اقول ich spiele gerne tennis، ich spiele gerne handball، ich spiele gerne fußball، وهكذا. يبقى لما اذكر اسم الالعاب الرياضيه نفسها احط معاها فعل spielen، لكن كلمه sport احط معاها machen oder treiben. موسيقى اسمع موسيقى hören، او اسمع موسيقى oder musik machen، اعزف موسيقى. لكن لو قلت الاله نفسها يبقى في الحاله دي بقول جيتار spielen، ما اقولش جيتار machen، لكن اقول جيتار spielen او laut spielen. نشوف مع بعض ايه تاني من الانشطة والاكتيفيتيت اللي ممكن تتعمل، او الهوبيز زي تنس spielen. وتنس spielen اللي هو لعب التنس، واقول ايش spiele gerne تنس، وبالتالي زي تنس spielen هقول عليها كل الرياضات، اقول فوسبال spielen، هاندبال spielen، تنس spielen، فوليبال spielen، اي اسم تيش تنس سبيلن، واحط معاها اي رياضه او اي لعبه من الالعاب احط معاها كلمه او فيرب سبيلن. تانسن، تانسن يعني يرقص، واقول ايش تانس كيرن، انا بحب ارقص في وقت الفراغ، تانس ايش كيرن. و ايميل شرايبن، ان ماينر فرايتزايت شرايبه ايش ايميلز، بكتب ايميلات. وعندي شخ spielen، شخ spielen يعني يلعب شطرنج، شطرنج اقول ich spiele gerne شخ، بلعب شطرنج. او telefonieren، in meiner Freizeit telefoniere ich immer، او rufe ich meine Freunde an، يبقى ده الفعل اسمه telefonieren. وعندي schwimmen، schwimmen يعني يسبح، واقول in meiner Freizeit schwimme ich، oder
Fußball spielen. Yani, selber wohl in meiner Freizeit spiele ich Fußball. أو بلعب كرة قدم. طبعا استعرضنا هوايات كتير أو تعرفنا في حلقة النهاردة عن الهوايات وعن الفخايتسايت أكتيفيتيتن أنشطة وقت الفراغ و wie kann man seine Freizeit verbringen, إزاي يقضي المرء وقت الفراغ بتاعه مع استخدام الهوبس أو الهوايات اللي احنا اتعلمناها في حلقتنا النهاردة. كده أعزائي مشاهدي برنامج لغات العالم نكون وصلنا لحلقة النهاردة اللي اتكلمنا فيها عن الفخايت سايت und Hobbys. Also das war's für heute, liebe Zuschauer. Also dann auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal und tschüss.